يا رب لا تجعل سعادتي أو حاجتي بيد مخلوق من عبادك، ولا تجعل ضعفي أو انكساري إلا لك وحدك. يا رب لا تحوجني لأحد، ولا تجعلني عبئا على أحد، واجعلني غنيا بك عمن سواك. يا رب لا تريني عيبا في نفسي كرهته وبغضته في غيري، واجعلني ممن يرون عيوبهم ويصلحونها ولا يدافعون عنها. يا رب إني أستودعك لساني فلا تجعله يغتاب إنسانا، ولا ينطق كذبا، ولا يقول قولا أندم عليه يوم ألقاك. يا رب لا تجمعني بمن يضمر الشر لي، لا حلما ولا صدفة ولا واقع، ولا تشغل عقلي بما السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يلا هنعمل معانا الكفتة بطريقة كده جديدة، وطريقة إن شاء الله تكون سهلة بإذن الله. أول حاجة كده معانا كده لحمة مفرومة، ومعانا بصلاية كده مبشورة وشايلين منها ميتها، ومعانا كزبرة كده مقطعينها صغير، معانا طبعا التوابل بتاعتنا، ومعانا معلقتين دقيق، ومعانا بيكنج باودر. نزلت كده باللحمه المفرومه، عليها البصل وعليها الكزبره، ونزلت بالتوابل بتاعتك كده بالطريقه دي. لو اللحمه بتاعتك مش طريه قوي، عايزه تشيلي الدقيق تستغني عنه برضو عادي خالص. اللحمه بتاعتك لقيتيها كده طريه، بتزودي معلقتين دقيق عشان تمسك اللحمه كده معاكي. وهنحط بقى معلقه فلفل اسود، وهنحط شويه بابريكا، هنحط طبعا جنزبيل وقرفه، وده طبعا اساسي في اللحمه المفرومه بتاعتنا، وتوابل كده مشكله او بهارات لحمه لو عندك. وهنحط ربع معلقه بيكنج باودر. هنخلط كده كل المكونات دي كده مع بعض. طبعا الكفته لازم بتخلطي فيها كده شويه كتير يعني. خلطتيها بقى كده مع بعض، وهنسيبها على جنب كده، وهنيجي معانا نقطع الخضار بتاعنا. هنحط كده بصلايه وقرنين فلفل وطماطمتين، وهنروح جايين ماسكين كده الفلفل ومقطعينه كده طرنشات كده رفيعه. نقطع كله طرنشات، حتى البصل حتى الطماطم بنفس الطريقه دي. خلاص كده قطعنا الطماطم وقطعنا البصل وقطعنا الفلفل. هنروح جايين نازلين بالملح بتاعنا بقى كده، وهننزل بشويه فلفل اسود، وهننزل برضو بشويه زيت، وهنحط شويه كزبره ناشفه صغيرين، وهنخلط كده كل ده كده مع بعضه عشان طبعا نصبع الكفته على الخضار بتاعنا ده. الخضار ده طبعا بيبقى طعمه جميل جدا من الكفته بتفرشيه كده على الخضار، بياخد طعم الكفته كده وريحتها، يعني بيتاكل قبل الكفته. تعملي بقى معاه رز بسمتي، تعملي معاه بقى مكرونه، تعمليها سندوتشات، في اي حاجه يعني حلوه. معانا بقى ميه البصل بتاعنا، وتروحي جايه مصبعه الكفته بتاعتك وفردها على الخضار ده بكل الطريقه كده. بتصبعي الكفته وبتفرديها كده على الخضار بتاعنا. هنعمل بقى كل الكميه.
هنعملها بقى كل الكمية وهنيجي نشوفها مع بعض. وكده خلصنا كل الكمية بتاعتنا، وهنجيب قرنين شطة كده بتحطيهم ما بين الكفتة، وهنعلق عليها على البوتاجاز نديها تشميعة بس 10 دقايق كده، وندخلها الفرن على الشبكة على درجة حرارة 180 لحد ما تستوي بقى وتحمر معانا وتاخد لون. هنخرجها بقى ونشوفها دلوقتي، هتقعد ربع ساعة في الفرن ولا حاجة، يعني مش اكتر من ربع ساعة. ودي كفتة بعد ما خرجت معانا ما شاء الله جميلة جدا. الصابع كده يعني البيكنج باودر برضو بيديها كده تفتيحة وبيديها كده طراوة لصابع الكفتة بتاعنا، ما شاء الله جميلة جدا. جربيها ان شاء الله بإذن الله تعجبك. طرية مش ناشفة كده ما شاء الله، يعني طريقة حلوة جدا. بوريك ان الصابع الكفتة طري مش ناشف. عملنا بقى معاها رز كده بسمتي، هنقدم معاها رز بسمتي زي ما انت حابة، يعني عايزة رز بسمتي، عايزة تعمليها في سندوتشات زي ما انت حابة. يلا بقى لو انت عجبك الفيديو اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل وصفة ان شاء الله احنا بننزلها. تنزلي تحت على كلمة اشتراك بالاحمر تضغطي عليها، ولايك للفيديو لو عجبك، عشان اللايك طبعا بيرفع الفيديو ويخلي معظم المشاهدين يعني يشوفوا الفيديو ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسيبكم في رعاية الله وحفظه.